حالة من القلق بتعيشها مدينة دهب. مدينة دهب السياحية بتعيش حالة من القلق. وإيه السبب إن مدينة دهب بتعيش حالة من القلق؟ ظهر في دهب قروش. ظهر في دهب قروش في البحر. طب ايه السبب او ايه وجود القروش او ليه جت القروش ليه ديت في دهب بالذات؟ عامة القروش زي ما احنا عارفين بتعيش في البحر اكيد يعني، واكيد مكانها الطبيعي ان هي هتكون متواجدة في اماكن الساحلية زي دهب، زي الغردقة، زي شرم. الاماكن دي كلها بيوجد فيها قروش، سواء كمان اسكندرية او اي مكان من ده فبيوجد القروش. بس القروش اللي ظهرت في دهب ظهر ثلاث قروش في دهب على الشاطئ وخاصة منطقة ممشى دهب السياحي. ظهر فيها الثلاث قروش دول على البحر. كانوا بياكلوا في وقت ده، كان بيحصل بينهم زي ما تقولوا يعني بيلعبوا يعني زي ما بيقولوا كده، وكانوا بياكلوا في الوقت ده. طبعا الناس حصل عندها فزع وخافوا، واللي صور شكل القروش واللي اتكلم واللي قال فيه هجوم، لكن ما حصلش اي اضرار خالص نهائي الحمد لله من الثلاث قروش دول. طيب نوع الثلاث قروش دول ايه؟ في احد الغواصين طلع واتكلم وقال نوع القروش هم انواع صغيره، هم صغيرين مش هم حجم كبير ولا اي حاجه، ومفيش منهم مخاوف. هو جرين لايف شارك اسمه كده، نوعه جرين لايف شارك، ومفيش اي ضرر منه. هو لسه صغير، ماشي، هو لسه صغير معاك، انا معاك في الكلام، ومفيش ضرر منه. طب لو كان كبير كان ايه اللي هيحصل؟ ولو كان في حد في البحر كان ايه اللي هيحصل؟ كان هيحصل نفس اللي حصل في الغردقه من شهرين في العيد، قبل العيد الاضحى، كان برضو حصل نفس الموضوع ده من شهرين بالظبط. كان حصل نفس الواقعه ديت اللي هو السايح اللي كان في الغردقه. لكن هنا بقى الحمد لله يعني أجهزة الحماية بدأت إن هي تاخد قرارها في ساعتها أول ما عرفت إن اللي حصل إن في ظهور قروش، ورغم إن القروش صغيرين مش كبير. بدأت إن هي طبعا توقف كل أنواع النشاطات على شاطئ دهب. طب إيه اللي حصل؟ تعالى ما نشوف ونشوف إيه اللي جرى. قال رئيس جهاز الحماية الطبيعية بوزارة البيئة الدكتور محمد سالم أنه تم رصد أنواع القروش بالقرب من شاطئ دهب السياحي، وتحديدا في منطقة الممشى السياحي. وأضاف أنه قرر غلق المنطقة من كافة أنشطة سواء سباحة أو غوص أو صيد بأي أشكال من الأشكال. دي إجراءات احترازي لمنع حدوث أي احتكاك أو ضرر على شكل ما حدث في الغردقة قبل العيد الأضحى. أسفة. هم هنا قفلوا جميع الأنشطة، جميع أي حاجة خوفا اللي يحصل نفس اللي حصل في الغردقة. طبعا احنا مش عارفين الغلق ده هيفضل لقد ايه او المدة بالظبط قد ايه. طبعا مش هيقولوا دلوقتي الا لما يحصل تمشيط في المنطقة كلها ويحسوا ان المنطقة امنة وان مفيش اي نوع من انواع القروش. طبعا ده موضوع صادم والواحد خاف، والواحد اللي رايح دهب طبعا خاف، والواحد كان رايح دهب بس دلوقتي مش هينفع يروح دهب دلوقتي، هنأجلها لغاية لما يتم تمشيط المنطقة والواحد يحس بأمان، وبعد كده ان شاء الله نبقى نروح دهب ونشوف الدنيا في دهب ايه. احنا ممكن نروح بس مش لازم ننزل البحر، بس برضك يعني دهب ما تبقاش حلوة الا بنزول البحر ورياضات البحر اللي موجودة فيها. حبايب قلبي، اتمنى يا رب تكون حلقتي النهارده خفيفه على قلبكم. ما تنسوناش طبعا كده بلايك كريم كده زيكم، وكومنت كده جميل زيكم، وقولوا لنا ايه رايكم النهارده في حلقتنا. سلام، في رعايه الله.